السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده هعلمك ازاي تقدر تعمل دبلجة لكل الفيديوهات اللي انت عاوزها بالذكاء الاصطناعي، وكل ده بيتم بشكل مجاني. زي ما انا هوريك دلوقتي الكلام اللي انا قلته لك اقدر ادبلجه لك لكل لغات العالم. يعني على سبيل المثال هحولك حالا دلوقتي للغة الانجليزية والفرنسية والألمانية وكمان اللغة الصينية. تعالوا بينا نشوف مع بعض تجربة زي دي وكل ده مجانا. Peace be upon you and the mercy and blessings of God. In this video I will teach you how you can dub all the videos you want using artificial intelligence. And all of this is done in a way that is free of charge. And as I will show you now, so I can dub the words I told you into all the languages of the world. For example, I will convert it for you now into English, French, German and also Chinese. Let's experience something like this together. And all this for free. Bonjour à tous. Dans cette vidéo, je vais vous apprendre comment vous pouvez faire un doublage pour toutes les vidéos que vous voulez avec l'intelligence artificielle. Et tout cela gratuitement. Comme je te montrerai maintenant, je peux te doubler le texte que j'ai présenté dans toutes les langues du monde, c'est-à-dire, par exemple, le traduire immédiatement en anglais, en français, en allemand et aussi en chinois. Venez voir ensemble une telle expérience et tout cela gratuitement. Friede sei mit euch und die Barmherzigkeit und der Segen Gottes. In diesem Video werde ich euch zeigen, wie ihr jedes Video, das ihr wollt, mit künstlicher Intelligenz synchronisieren könnt. Und das alles passiert kostenlos, wie ich dir jetzt zeigen werde. Ich kann alles, was ich gesagt habe, für dich in alle Sprachen der Welt dubben. Ich kann es zum Beispiel jetzt sofort ins Englische, Französische, Deutsche und auch Chinesische übersetzen. Lass uns gemeinsam so ein Experiment sehen und das alles kostenlos. ركز كده معايا. الموضوع بسيط جدا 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 واسهل مما تتخيل. كل ده بيتم بشكل مجاني من خلال منصه اسمها ايفل لابس. انا هحاول اقرب لك كده عشان تخش عندك على المنصه دي. اسمها ايفل لابس. المنصه دي هتساعدك انك تقدر تدبلج كل فيديو انت محتاجه. طيب كل ده ازاي؟ بتروح عندك بعد ما تيجي تسجل على المنصه بتسجل بحساب جوجل، وانا مش محتاج ان انا اشرح لك الموضوع، بسيط جدا في تسجيل دخول. لكن بعد كده بتروح حاجه اسمها دابنج ستوديو زي ما انت شايف كده. بتروح عندك على دبلنج ستوديو، بعد كده بتروح عندك على حاجه اسمها كرييت ادب زي ما انت شايف كده. فانت عشان تعمل مونتاج او عفوا بتعمل دوبلاج للفيديو اللي انت عايزه. ركز كده معايا، بيقول لك هنا بروجكت نيم، بتكتب اسم البروجكت. على سبيل المثال انت عاوز تحول الفيديو ممكن تخليه باللغه الانجليزيه، بتكتب انجلش. هتحول باللغه العربيه عربي، بتحول اللغه الالمانيه دويتش، بتحول اللغه الالمانيه الفرنسيه فرنش، تمام؟ لكن انا عندي هنا بقول لك ريسورس لانجويج اللي هو مصدر الفيديو اللي انت عاوز تحوله. المصدر مثلا من اللغه العربيه بقول لك تارجت لانجويج للغه الانجليزيه مثلا، احوله للغه الانجليزيه او ممكن احوله للغه الهنديه. انت اظن شفت في اول الفيديو حولت اللغه الانجليزيه وبعد كده الفرنسيه وبعد كده الالمانيه، لكن انا هحاول احول معاك في اللغه الهنديه، تمام؟ يعني انا ما جربتهاش، ممكن احول معاك في اللغه الانجليزيه فوق اهي من عربي الانجليزي، او ممكن تحول هنا للغه الهنديه. بعد كده حاجه من الاثنين، يا بتاخد رابط الفيديو من على اليوتيوب او التيك توك، او بتعمل انت ابلود للفيديو بتاعك انت. يعني على سبيل المثال ممكن انا اعمل ابلود للفيديو زي ما انا عملت من شويه. بتروح عندك كده بتضغط عندك على الفيديو اللي انا كنت عايز اعمل له دوبلاج. بعد كده بتروح عندك على حاجه اسمها كرييت دب، وبعد كده بتستنى لحد ما يتم الانتهاء بيعمل ابلود للفيديو بتاعك. طبعا ميزه المنصه ديت بيبقى ليها سيرفر سريع جدا، فانت ما تقلقش من حوار الابلود، ممكن ياخد معاك في حدود دقيقه لدقيقتين لحد ما يتم رفع الفيديو، وعلى طول بتلاقي ترجمه الفيديو او دبلجه الفيديو. ممكن اكلمك في حاجه مهمه كده، ممكن تقدر تربح من خلال الدبلجه دي. تم اضافه الخاصيه دي في حاجه اسمها اللي هي وسائط الصوتيات في اليوتيوب. ممكن تقدر تحول المحتوى بتاعك انت، تخلي العالم كله يتفرج عليك ومن خلال الدبلجه دي. المنصه دي مجانيه 100%، تقدر تستخدمها دلوقت والحقها قبل ما تبقى بفلوس بعد كده. وبعد زي ما انت شايف هنا بيعمل بروسيسنج. طبعا كتبت انجلش، انا غلطت غلطه ان انا ما كتبتش اللغه الهنديه عشان برضه اكون عارف، لكن هي مش غلطه ولا حاجه، لكن في الاساس هي اتحولت باللغه الهنديه، فانت ما تقلقش بحاجه زي كده. يعني هو كده بيعمل بروسيسنج على اللغه الهنديه، لكن اسم البروجكت انا كتبته انجلش، المفروض كنت اكتبه مثلا هندي، تمام، او انديا. لكن دلوقتي بيشوف بقى بيتم انتهاء، بيعمل ترانسليت ويعمل بقى دوبلاج، وبيشوف الفيديو بتاعك هيطلع بالشكل عامل ازاي. طبعا انا هقول لك ان المنصه دي، واخر مره اقول لك المنصه دي مجانيه 100%. لو في ووتر ماركس فانا هقول لك دلوقتي طريقه ازاي تقدر تشيل ووتر ماركس من الفيديو بتاعك عادي جدا، وهفهمك الطريقه بكل بساطه. طبعا هو وصل للنهايه، لما يجي يوصل للنهايه بيوصل ثلاث نقط زي ما انت شايف كده. ثلاث نقط دول بتضغط عليها هنا، وبعد كده بتعمل داونلود للغه دي. يعني مثلا انا خلاص ترجمت للغه الهنديه، عملت كده داونلود للفيديو، هينزل معايا فوق بالشكل ده كده. طبعا هنحاول هنا نفتح من خلال الفولدر،
تمام. بعد كده بتروح عندك على الفولدر كده بالشكل ده، تروح انت تسحب الفولدر كده ونروح عندنا على منصة الادوبي بريمير. زي ما انت شايف كده، في لو انت جيت تلاحظ انا في ووتر ماركس عندي في الادوبي بريمير او الكاب كات على حسب ما انت هتحتاج، لكن في الاول والاخر انا بقوم ناسخ زي ما انت شايف كده الفيديو الاصلي، وبعد كده بقوم انا رايح ضايفه على الووتر ماركس زي ما انت شايف كده، وبقوم انا رايح ساحب الخلفية بتاعتي. يبقى انا كده شلت الووتر ماركس، ومن هنا انا قدرت اعمل دوبلاج للفيديو بتاعي. طيب دلوقتي انا عملت دوبلاج للغه الهنديه، فانا هحاول كده ان انا برضه همنتج لك، هقول لك صوره اللغه الهنديه شكلها عامل ازاي زي ما انت هتشوف قدامك دلوقتي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कृत्रिम बुद्धिमत्ता के साथ अपनी पसंद के सभी वीडियो का डबलग कैसे बना सकते हैं, और यह सब मुफ्त में किया जाता है। जैसा कि मैं अब आपको दिखाऊंगा मेरी बात जो मैंने की थी, अधिक डबलज होनक पूरी दुनिया की भाषाओं के लिए। उदाहरण के लिए मैं आपको अभी अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन और चीनी भाषा में बदलूंगा ताकि हम इस तरह का अनुभव देख सकें, और यह सब मुफ्त में। طبعا ودي كانت طريقه ازاي تقدر تعمل دوبلاج لكل الفيديوهات اللي انت عاوزها وبشكل مجاني، او حتى تعمل ترجمه للفيديوهات اللي انت عاوزها كلها وبشكل مجاني كده. انا الشرح انتهى، اتمنى يكون الشرح عجبك. يا ريت ما تنساش دعمني بلايك وسبسكرايب للقناه، واشوفكم في حلقه جديده ودمتم بخير. مع السلامه.